الدرس 21. خيانة يسوع. إنجيل يوحنا الإصحاح 18 الآية 1-19، الإصحاح 16. في الدرس الأخير تنبأ يسوع أن تلميذه يهوذا سوف يخونه. يخبرنا إنجيل متى الإصحاح 26 الآية 14-16: ثم ذهب واحد من 12 واسمه يهوذا الإسخريوطي إلى رؤساء الكهنة وقال: ماذا تعطوني لو سلمته إليكم؟ ودفعوا له 30 قطعة من الفضة. ومنذ تلك اللحظة سعى للحصول على فرصة لخيانته. يخبرنا إنجيل لوقا الإصحاح 5 الآية 22 أن رؤساء الكهنة فرحوا ووافقوا على إعطائه فضة. بعد أن تقاسم يسوع وتلاميذه وجبة الفصح معا، رتب يهوذا فرقة من الجنود وبعض ضباط رئيس الكهنة للذهاب معه إلى البرية خارج القدس من أجل القبض على يسوع. عندما اقترب يهوذا والجنود من يسوع، اقترب يهوذا من يسوع ليقبله، وكانت هذه هي العلامة: الذي أقبله هو يسوع. حدث شيء مثير للاهتمام عندما سأل يسوع الجنود: من تطلبون؟ أجابوا: يسوع الناصري. فقال لهم يسوع: أنا هو. حالما قال يسوع ذلك تراجع الجنود وسقطوا على الأرض. لماذا تعتقد أنهم سقطوا على الأرض؟ فسألهم مرة أخرى: من تطلبون؟ مرة أخرى أجابوا: يسوع الناصري. فقال لهم يسوع: قلت لكم أني هو، لذا إذا كنتم تبحثون عني اتركوا هؤلاء الرجال يذهبون. كان يسوع مستعدا للتضحية بحياته كتعويض عن خطايا العالم. كما قلنا من قبل، لا أحد قد سلب منه حياته، لقد أعطى حياته عن طيب خاطر. الطريق التي كانت أمامه ستكون صعبة للغاية كما سنرى في درس الأسبوع القادم، لكن يسوع جاء إلى الأرض ليكون حمل الله لكي يرفع خطايا العالم. وبخيانة يهوذا بدأت الرحلة إلى موت يسوع كذبيحة. كما نقرأ في إنجيل لوقا 22: كان القادة الدينيون الغيورين سعداء بمساعدة يهوذا للتخلص من يسوع. في المجال المادي أراد هؤلاء القادة الدينيون موت المسيح، وفي العالم الروحي أراد الشيطان موت يسوع. هل تتذكر أنه في أول سفر من الكتاب المقدس والذي غطيناه في الدرس الرابع احتوى سفر التكوين الإصحاح 3 الآية 15 على نبوءة: وأضع عداوة بينك وبين المرأة وبين نسلك ونسلها، هو يسحق رأسك وأنت تسحقين عقبه. لكن المسيح سيسحق الحية إلى الأبد. مع خيانة يهوذا ليسوع اعتقد الشيطان أنه سينتصر. لم يكن يعلم أن هذا كله كان جزءا من خطة الله لفداء واستعادة العلاقة المقطوعة بينه وبين البشرية الخاطئة من خلال سفك دم ابنه. نقرأ في كورنثوس 1 الإصحاح 2 الآية 8: لم يفهم أي من حكام هذا العصر هذا، لأنهم لو كانوا قد فعلوا لما صلبوا رب المجد. بعد أن ألقي القبض على يسوع أخذ إلى رئيس الكهنة ثم إلى الوالي بيلاطس للاستجواب. سأل بيلاطس يسوع: ما هو الحق؟ لكن الجملة التالية تخبرنا أن بيلاطس بعد أن سأل يسوع هذا السؤال عاد إلى الخارج للتحدث مع القادة الدينيين. هل انتظر بيلاطس حتى يجيب يسوع؟ هل كان بيلاطس مهتما حقا بالإجابة على سؤاله؟ هناك شيء اسمه الحقيقة، وقد قال يسوع عن نفسه: أنا الطريق والحق والحياة. في كثير من الأحيان عندما يواجه الناس الحقيقة
يريدون ببساطة النقاش. هل تريد مناقشة فلسفية أم تريد ما هي الحقيقة المؤكدة؟ هل تريد أن تسمح للحقيقة المؤكدة أن تدخل حياتك لكي تتحول بواسطتها؟